هذا الموضوع مهم، وأنا أدري راح يجرح مشاعر جماعة، لكن أنا ما أريد أجرح لي مشاعر واحد. أنا على كل حال أعيش المأساة، أعيشها بمشاعري. إحنا لازم شوي نتنبه لأنفسنا. خلي أضرب لك مثل. السنة أنا بلندن جابوا لي كتاب قبل شهرين، جابوا لي فرد كتاب، جابوا لي يا جماعة هناك عندهم مأتم، يسوون مأتم. الكتاب شنو؟ كتاب كاتبين بأن الدين يعني دين الله، شريعة رسول الله، ما تقوم يعني سبب من أسباب الدين، سبب من أسباب قيام الدين أن نستعمل القامة. نبه لي هذا الدين متوقف على استعمال القامة، وأن نسوي نار يعبرون عليها. شلون هاي اللي سووها الهنود يعبرون نار؟ نعم يعبرون عليها وما تحرق النار رجليهم. فالقامة والشبيه والنار هاي يتوقف عليها إحياء الدين. ومنو سيد فلان حاط توقيعه، ومنو شيخ فلان حاط توقيعه، وجابي لي فرد كتاب ها كبره، والله أرجوك اقرأ لهذا الكتاب، صحيح الشكل هذا، شو رأيك بيه؟ قلت له والله يا أخي ها. وبعد أكو أكثر من هذا، كان عندهم عزم هالسنة، هم مصرين أن يشتروا لهم بعيرة ويركبون عليها واحد يسووه عليل ويمشون بهايد بارك بلندن. نبالي زين يطلعون العليل. لا مو دا أحكي لك قصة أنا، لا أحكي لك واقع. ها نبالي مو دا أحكي لك لطيفة، لا واقع هذا. نبالي شوي زين. هذول أنت تتصور هذول على رسلهم؟ أبدا لا لا مو على رسلهم بلا كلام. هذا اللي يريد يحول لي الحسين، يحول لي الحسين إلى مسخرة مهزلة، يريد يحول لي الحسين فرد قاسم ملبسي ما أدري شنو، مرة هلهل وأربعة يدبن ملبس، ولك نعاج. انتو بأي عصر بأي تاريخ انتو وين ترقصون على جراحنا، تلعبون على جراحنا؟ احنا وين بيا حال الآن؟ شنو هالكلام، شنو هالوضع هذا؟ من وراءكم انتو؟ قلت له والله أنا لو أظفر بهؤلاء أدفنهم ببلوعة وهم أحياء، ذولا يرقصون على جراحنا. لك شنو هالعالم هاي؟ تعالوا تأدبوا بآداب الحسين، تخلقوا بأخلاق الحسين، احملوا عزيمة الحسين، احملوا فكر الحسين، احملوا آداب الحسين، اتبعوا مبادئ أهل البيت. مو واحد يطب على الإمام، مو على الإمام جعفر الصادق سلام الله عليه، يقول له سيدي ذولا يعيرونا، يقولون لنا يا جعفري. قال له والله ما أقل من يتبع جعفر ابن محمد منكم، ولا بيكم واحد يتبعنا، لك لا عندكم أخلاقنا ولا آدابنا ولا عزمنا. بدل هذه خلي يصير عندكم عزيمة الحسين، يكون عندكم صلابة الحسين، يكون عندكم خلق الحسين، يكون عندكم آداب الحسين. مو جايين تحاولون أن تخلونا نصل إلى مستويات نتحول بيها إلى مخرفين في أنظار الناس. الحسين خلق، الحسين فكرة، الحسين عزيمة، الحسين دين. تأدب بآدابه، تخلق بأخلاقه، قدسه، نعم قدس ذكراه، حاول أن تحلل شخصيته، تحلل موقفه، قوم لي بعمل علمي، تجيب لي عمل غوغائي مهرج يحولني في نظر الناس إلى تافه. هو هاي نهضة الحسين؟ لا، الحسين مو شيء. الحسين ما اجى حتى اكو جماعة يعيشون بالخرافات او يعيشون بالتوافه. لن تفجر لظاك يهدر بالحق لتروي قرائح المداح، بل لنحيا شعيره ماردا يصنع للحق سلما من اضاحي. الحسين ما اجى ليتحول الى وسيلة من وسائل الابتزاز والسخف والخرافات. واللي يجي يقول هذا عبارة عن إحياء شعائر، قل له أرجوك خلي علمك ببطنك واسكت. لا، مو إحياء شعائر، مو هاي الشعائر. الشعائر تحيا بالدين، بالأخلاق، بالقيم، تحيا الشعائر بالوسائل المشروعة، بالوسائل العلمية. هاي ترى كلها محاولات من ورائها أيدي مشبوهة. لازم نعرف أن الحسين فكر، أن الحسين عطاء، الحسين جهاد في سبيل الله. أجي أحتفل بي كمأتم، أنصب له مأتم، ما يخالف، أحلل شخصيته، أحلل نهضته، أكون منطقي في تحليلي للحسين. يعني واحد يسأل، ضربت لك أنا قبل سنتين ذكرت لك أكو فرد مؤلف يقول الحسين يوم العاشر من المحرم قتل 12,000. طيب، لقيته رحمه الله، مات هو، توفى. قلت له: شيخنا، بأدبية. قال لي: نعم. قلت له: أرجوك، أريد أجيب لك 12,000 دجاجة، كلها أنظفها وأعلقها، كل شيء ماكو، معلقة، بس تمر عليها بموس بيدك تقطع بيها واحد واحد. ايش قد تاخذ مسافة؟ كل واحدة يريد لها نص دقيقة، يعني 6000 دقيقة. قال لي: زين. قلت: 6000 دقيقة توزعها، كم ساعة تطلع بالله؟ 6000 دقيقة، ها، كم ساعة تطلع؟ ال1000 دقيقة تقريبا تطلع إلى حوالي 14 15 ساعة. 6000 يعني 6 عبارة عن قريب ال90. الستة 6000 قسمها على هالدقائق، شوف الوقت اللي تريده، 3-4 أيام يريد لك. نعم، إذا وأنت مار على الدجاج تقطع بيه. مو عيب عليك شيخنا تكتب هالكتابة هذه؟ أولا، الحسين ما إجا قاتل بمعجزة. لو يقاتل بمعجزة لا يقتل أكثر من هالعدد. مو مسألة معجزة، مسألة شيء طبيعي. لما شيء طبيعي، انت تريد تخدم الحسين لو تريد تخلي الناس يرمون فكرنا بالخرافة، تخلي الناس يرمون فكرنا بالتفاهة، شو داعيك لهذا؟ شنو؟ انت يكفيك ان تقول ان الحسين ابن علي بن ابي طالب، كافي، ابن الساعد الذي اذا نزل الى الحرب تحاشته الابطال. خلص، اعطيه نعته الصحيح. لا تجي انت تضع لنا الفاظ من هالنوع تخليها تصير سبة وعار علينا. هذا اللون من العمل او اللون من الكتابة، لا تتصور وحده، هذا من وراء يد اثيمة منكرة، من وراء ايادي تلعب دورها. انت قد يجيك يتباكى، تشوفه لحية وعمامة وتقول والله هذا هدفه مشروع. لا، هدفه مو مشروع. نبه له شوية زين، يوم ما يفتهم يو لا مغفل من وراء يد، نعم، تدير وهو لا يعقل، لا يعرف. لا، احنا وجودنا اهم من هذا اللون من الترهات، ونهضة الحسين اكبر من هالتوافه. وضعناك بالاعناق حرزا وانما خلقت لان تنضى حساما فتشرع، وصغناك من دمع وتلك نفوسنا نصورها لا ان انك ارفع. تعال حلل لي مواقف الحسين، حلل لي عطاء الحسين. كل موقف من مواقف الحسين يوم الطف هو دنيا ضخمة، نعم، دنيا ضخمة. تتصور اللي يوقف ويعاين الاعداء يبكي عليهم، يعاين اعداء اللي طالعين يقاتلوه، السيف اللي يقطع ودجه، الرمح اللي يصير بجسمه، النبلة اللي تشك خاصرته، يبكي لها الحسين. ليش؟ هذا العمل الضخم، هذا الجانب الضخم في حياة الحسين، الروح الإنسانية الكبيرة، ها؟ هذه الروح العظيمة اللي تخليه ورأيتك النفس الكبيرة. نبه لي، ورأيتك النفس الكبيرة لم تكن حتى على من قاتلوك حقودا. هذا الحسين في عظمته، هذا الحسين في ضخامته، هذا الحسين في عطاء يوم الطف. الحسين ما جاي يملأ لقرائح خمسة من المخرفين المرتزقة التافهين، لا، الحسين أكبر من هذا، الحسين أجل من هذا. إذا المحاولة هاي كانت محاولة للغطاء، للتغطية على عطاء الطف، ولكن عطاء الطف أكبر من ذلك. سيبقى الطف وستبقى تربة الطف تحمل ذلك الدم مشعلا، تحمله صوتا هادرا في وجوه الظالمين. أيا كربلاء يا عبير الجراح وزهو الدم العلوي الأبي، ويا صرح مجد بناه الحسين فأبدع في رصفه المعجب. نعم، ذلك التراب الذي إذا وقع.